شددنا يا قدوس في الجهاد فنمجد تحننك. انظري بإشفاق يا والدة لله الكل يد التسبيح إلى شقاء أجسادنا الصعب واشفي أوجاع نفوسنا. أيها الصليب السلاح الذي لا يهزم، أنت ينبوم رحم الرب، إليك نلجأ دائما، فأحطنا بنعمتك، نحن الهاتفين بالرب، أدركنا بصليبك، عنوان الغلبة وكمال المحبة. حوطنا بالنعمة للتقدس وأبعد عنا كل الأسباب لصحبة النيل المتربص. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، يا افتخار من جاهد سلطان الأبرار خير من ساند، فنبتهج بقيامتك ننتصر بها على من عاند. المجد للآب والابن والروح القدوس، يا صليبا سامي المقام تضبط أفكارنا تعطينا السلام، تكسب الكل وفر الخيرات فنتلو مديحك على الدوام. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين، عند الصلب يا طاهرة صرت للكنيسة أم باهرة، لكل النفوس تعتني مرشدة للعقول الخائرة. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، رفع المسيح على الخشبة في السماء، فكن لنا مساندا في الجهاد، ترضى حياتنا نحو السلوك بنقاء. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، أيها الصليب لك مجد في كل الأبطال، نسجد لك يا مذبح القدوس، مستبدين لضعفنا نعم الأبرار. المجد للآب والابن والروح القدوس، صمنا يا قدوس بصليبك المقدس، يا من أفضت منه نبع الحياة، وجد علينا بالرحمة والتقدس. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. بالصليب يا أيها البتول الطاهرة قد صدق سمعان الشيخ الصديق، لذا أصبحت عزاء للنفس الحائرة. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، صليبك بين نصين انتصبا وخذ لنا ميزانا للعدل، به نجا من قد اعلن انك اله وبات معك في الفردوس، فاهل نظيره لكي نخلص يا ايها القدوس. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، صليبك يا ايها المخلص العداوة الرهيبة زال، به دمرت إهلاك الخطيئة وللنعيم الإلهي أبهتنا، لذا أسرعنا باجتهاد لمصارع الغش مبغضنا. المجد لله والابن والروح القدس، هو الصليب في الأرض قد انتصب وقد منح حياة للعالم. فيا من أروى الجميع دماء، يا من عليه المسيح قد مجدا، علينا أنعم بسخاء لنصير ذبيحة ممجدا. الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. أسرارك يا أم ربنا يسوع قد أثارت
مقالت هي الخلاص وعبادت الموت الطاغي المهول. خلصنا بصليبك أيها الرب من كل مصيبة، وشددنا يا قدوس في الجهاد فنمجد تحننك. أيها الطاهرة يا من بكلمة ولدت الكلمة في آخر الأيام بحال لا تفسر، استعطفي بما أن لك الدالة الوالدية. خلصنا بالصلب يا إلهي.
صليب المسيح احفظنا بقوتك، صليب الرب يا عنوان لحبي، صن حياتي الشرقية ودربي، لأشكو تسبيحك بكل حبوري. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، ثبت خطايا كما في أحلى المزايا، يا صليب الرب هدايا، مبعدا فؤادي عن كل فجوري. المجد للاب والابن والروح القدس، عود النجاة من صعوبات الحياة، انتشرني يا معطي الثبات، انت في الحقيقة مصدر سروري. الآن والآن وإلى دهر الدهرين آمين. عذراء أصلي نفسي النور تحلي، انصريني في حين التخلي، أوضحي ناجيا في يوم النشوري. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، آياتك عجيبة تمهد الشبيبة، يا من قبلت آلام الرب المسيح، مرتضيا أن يصير ذبيحة تسبيح. يا صليب المسيح احفظنا بقوتك، قد بدد عيوبي ومحى ذنوبي، قاهر الموت يسوع ربي الأمين، وبه صرنا جميعا للموت غالبين. المجد للآب والابن والروح القدس، خلاصا قد صنعت ربي مطلعت، أبواب الموت مدمرا للجحيم، بفعل صلبك الطاهر أيها الرحيم. الآن وكل آن وإلى دهر الدهرين آمين. بحربة المصلوب مزق ذنوبي، وفك نفسي من قيد إثم قبيح، ثم اربطني بخيط محبة المسيح. بواجب الاستهان حقا مغضب، والدة لله الدائمة طبوبة، البارئة من كل العيوب وهم إلهنا، يا من هي أكرم من الشرفين، وأرفع مجدا بلا قياس من السرافين، التي من دون فساد ولدت كلمة الله. حقا إنك والدة لله إياك معظم. لنندح جميعنا ساجدين لعود الصليب المبارك والمعين، عليه المسيح مصلوب وجريح، يبعث الحياة في الناس أجمعين. افرح يا صليب الرب القدوس، يا نجاة آدم من اللعنة والعبوس، فلك إذ نسجد لله نحن نعبد، من غلب الموت وحرر النفوس. نعلي المصلوب ونسجد للإله الحق مع الروح ونعبد، إذ كشف الحب وقد أنار الدرب، معطيا خلاصا مما يهدد. قهر الجحيم وبدل مدة الموت، والشيطان قد ابطل. نرفع الصليب ونمدح الحبيب، من بفضل الصلب بالمجد كلنا. يا صليب الرب معطي الحياة، منك نستمد في الصعاب حبل النجاة، فاقبل نجاتينا يا ملجأنا الأمين، أنت للكنيسة الصار والمرساد. يا كل الأجناد السماويين وسابق الرب مع الرؤوس المكرمين،
أيها الصديق الكرمة.